ولك انت ما تستحي، بعدك اجتك. لا، بالطابق الارضي. عم نساعدك. تفضل. عمي، ممكن خاشوقه؟ خاشوقه ايش تسوي بيها؟ اريد اتشطل. ولك انت ربع خاشوقه وتشطل على الكهرباء، مو؟ يستحسن لو تشفشير. شفشير. أيوة. من هاي العين وهاي العين. تسلم. مو تأمرني امر؟ تسلم. انا مخليك شفشير، انتظرك هنا. صدق؟ شنو رايك بهذا؟ عمي، هذا مو شفشير. لا، شنو؟ هذا مردي. راح امردك مرد. انا انهيها وياكم. مرحبا. خلي. من حضرتك؟ انا ابو بردان، وانت منو؟ ابو عرقان. شنو؟ اجتك. شنو جتني؟ الفرصة. يا فرصة. وزارة الكهرباء هيئة مشروع الخدمة والجباية والتأهيل الاستثماري في قطاع توزيع الكهرباء. عود ليش ما اخذتها الحكومة؟ عمي، ارتأت الحكومة أن تعطيها المستثمر، وهذا المستثمر راح يجيب عدادات حديثة وجديدة وذكية. عمي، يقول لك الامبير 120,000. هاي كلها دعاية عمي، ما راح اخذ منك فلس احمر، نفس التسعيره القديمة. اجتك. لا، وزيدك من الشعر بيه، راح نركب تراكيب حديثه جديدة، انارة لكل الشوارع والازقه، وامدها 15 سنة. نخوك، هم القطعة 3 ب3؟ لا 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 لا، لا ابد، 24 ساعة. صدق اجتك.